نيناتا ني آيو فسروتو فنان ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إلى لفوكاي كدمرو دي مسكين ولا نين اليتيم والواني مول من نسيسي جعفر بن محمد الصادق ني آيو فسروتو أكو سيدنا علي رضي الله تعالى عنه من دولة سنتا برين سنتي واتو جيناسي فاطمة رضي الله تعالى عنها أي دمرو دادا يميكا فايكل حسية سافمي كو ستون يمو ولا منو سنتي واتو بناسي لمنا كايكو أطعمين الحسية أكايكو دمرو من فرنديني ناسا بني بيت فاطمة برغنا دمو سنتي واتو سيتالي أكو جنن دمرو كفتا كندر مسكينو ناتا كبيرين و مسكينو دا كونكوي كان علي كو فاطمة يكو يدمرو من فرندين ينغنا سمتيالا أدي علبان إناتا سم وكولا يدمر دو داداي ميا لونكو يكافولكو حريرة وحريرة ومدمرو التميا لونكو يصنع من العسل والعجوة والحلبة إكاليو ننتمري لنيامي كين دمرو دادا ولا دمر ديما بالمو أي وپرندي عليو يبراس سمتي تلفلان جامو فجاء يتيم قد استشهد أبوه اليتيم ناتي كمية لونقا فما فاتك الدلالة وسيد فرياتا كبيرين اليتيم لوتا علي فاطمة ينكا كايكو عندك شيء ففن ببلبا قالت فاطمة كايكو هيأت لك حريرة أكاين دمرو پرندي لنينكا من سمتيالا عليو ناتا فايكو أطعمي اليتيم أدي اليتيم ولا ونياما فاطمة ناتا منكو فننتواي كبوكينتو بلا ونياما إلي سبنجامو فاطمة يكنتي منكو تو عليوية ننكما سسمتي ولا كبيرين سنتي واتو سيتا يمومن سيسي أناتا أي دمرو داني بلو عليو كو فاطمة يكو يكنتي منكو من پرنديني أدي نينبان فاطمة ناتا وكنتي منكو تا أيا ديالا كبيرين يوتا يا كودي عليو ناتا وفاطمة يكو ما تقولين في عشاء الملائكة سلام فاطمة دون سيمان تنبول دي بمين فلا دون سلام نالون فما وكلين ملائكة لا سيما اوكي فاطمة كاي ولم منتي عليو كايكو الذكرى يأكلون على توفينكم إكا ولدمو والنور يشربون إكي من نور الله وعلى الدوام منزهون أندو واتي وواتي كتا على سنين دلالتي تعالي فاطمة ناس دالبان حتى نذكر الله ونسبحه إن كما ناسي أنا على توفينكم أنا على توسنين دي وياتنا أنزل الله تعالى هذه الآية الشريفة ولا ياتنا عليه آية بنيار وجندك فكو ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا كتاب آية لبنتو نيناتا كيلا الحديث قلتو حديث السبل عليه تنديكو كلا نيما صلى الله عليه وسلم أنني فلكو أنا حرب لمن حاربهم نتكيلا بكلا كيلولتي موي مين دينو الكلمي نمبايا الكلي سلم لمن سالمهم بكلا كيسولتي موي فنمي كيسو كن كولاليه وعدو لمن عاداهم عندهم بكلا جاولتي مولي مي جويا ينيمبو فنانكو أتكيلا ينفلكو والذي نفسي بيده نكالتا منسولا تكيلا نيو بمنبلو لا يؤمن أحد بي
alikono kilinte lalante kila la hatta yuhibbani foniya tara yente kila kamlede wala yuhibbuni modun tente kila kamla hatta yuhibba dhawiya foniya tara ayenna ndingodo ay wol kanule filarla dole ngi tandi hadithu to eko kila ngin foko inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu بكولة تلال بلن علي متى التفلا نتكيلا لتاكولا كتاب الله وعترتي على كتاب ولمو أن النسير الديمال ولمو آل بيتي في لاريا الحديث ولا كرولا ينجي تندي فنانكو كيلا ينجي نفكو ألا من آذى قرابتي فقد آذاني مومو نياترن ستيان مولو ندم بايالي جويا إسالو ينتكيلا جويالي ومن آذاني فقد آذى الله نمي ينت تورا دوني على تورا لتعالى من سكالنك تمومنا علي ننجل القرآن وكونو كافوكو إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال دي أكال كيسو لفا محمد يلي ملائكة الكاداني كيسو لا وذات المول من الإيمانيات الفنان الكيسو داني على بول محمدي علي الفان كولون على الفان كولون يا بانكيرنا كلا لا سايبولي كلا نين كاي كايكو علمنا كيف نسلم عليك ندورنا لون نيانتي كونتون نيامين فكيف نصلي عليك بر نيانت سلي من يادي لتكيلا وقال كيلا كويكو قولوا ألافو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أليس كيسو كمحمد يعني على دونكيلو كتاب حديث لبامتو woto kila nyima ya la dimba ya lu kafundi afan male nyin salo to miya lonko ale ya maro di konse wala kaye ando at ala kala fayl fana adda lam ya inna itandiko addu'a mahjubun du'a be katara hijabo lo kono suturo le katara nin jabiro tema hatta yusalla ala muhammad funiya tare sanata kila nyima ma wa ahli baitihi anin ala dimba ya lu نيا ترى لفت الدعاء جابوا لا اللهم صل من لا كان عنده فنيا على محمد وعلى آل محمد ومن دنجي أكو دعاء تجابلا الإمام الشافعي لنا مذهب تيو الكرمو ولم شافعي تأكو يا آل بيت رسول الله يحبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له التلكيلا لبنكم نقول الكنودة عليه فرلا يندل القرآن وتوى من جندي يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله أكون ينكان ينتال مقام ولوروتكو نمو مومن سلي التلمة سلي تماريه كفاكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له ننم إمام الشافعي لكم وتأمين فكيلا نيما لدنبا يلقوت الإمام مسلم أينفو على حديث سهرمتو أكو كيلا نيما لو تاي كتبو دي لندو أي على تنتو أي على جاي وكولاكو أما بعد أيها الناس التلمول إنما أنا بشر مثلكم ألا لون كنت كيلا مواليوم مولتي يوشك أن يأتيني رسول ربي ماريلا كيلا ريامو سنانون كان واتي وواتي ولم أزرائيل سنانون كان واتي وواتي عز وجل منسومي يالون كو أكلن كياتا أكتا نور لاباتي فأجيبه نين أزرائيل ناتن كان واتي واتي مبادن كل دي وإني تاركم فيكم ثقلين كوكولين با فلان بوتلال بلودي أولهما وكوكولين با فلولو كتاب الله ولم ألف ولا كتابوتي عز وجل فيه الهدى والنور كان دون النور بألا كتابو ينكنو
فتمسكوا بكتاب الله عز وجل على كتابه متعلمية لهم كنور لهم سنبتي لهم كنن كمان سولم وخذوا به على متكندك الكان أبولا ثم قال وقولا كلا ناتا ينفعل ديامو لبمتاكو وأهل بيتي نبون كنون كولو أذكركم الله في أهل بيتي مبالي ميران لا على لا نبون كنون كولا كوتو أذكركم الله في أهل بيتي مبالي ميران لا على لا نبون كنون كولا كوتو أذكركم الله في أهل بيتي مبالي ميران لا على لا نبون كنون كولا كوتو ولمو ألسال حكيلو تويدو في الأرلا دولي ينفعني بيكو كلا ينفع لكستو صوب أهل بيتي خيرا الوسينيو يكايرا كولا نبون كنون كولا كوتو فإني أخاصمكم عنهم غدا كاتو سنين الكيام مبالي سون كاندي لكولا لدي أليادي ومن كنت خصمه أقسمه أندون تكيلا سونكو نمو يسونكو كي أندون تكيلا نمو سونكا تنبي نولالي ومن أقسمه نينا مؤمن نودون فنن دخل النار وتبدون دمبا كنولي ابن سعد رضي الله تعالى عنه أي ينفو أكو كيلا ينفوكو أنا وأهل بيتي انت كيلا ننا دمبا يالنا بنكونن كولو ده شجرة في الجنة ميرو لتي من بأرجنة وأغصانهما في الدنيا بري بلول بالدنيا له فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وتنين أديا تميز سلو متى كتي ماريكام ينفو تمومنا عليه آيو جندكيلا كانكو وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم على من كيمانتو هلكلات ما دامت كيلا بيكونو يني تنديكو كيلا أي ينفو ين آيو كولا كاي تنديلكو أكو النجوم أمان أهل السماء أكو لولو مكيسان دير لانوتي فمولي منو بسانتو وأهل بيتي أمان لأمتي نبون كونون كل فنا مكيسان دير لاتي نمانتوليه ولا كتم ينتكو ولا كو باتنا له على تهلكو جندلا مولو كان كنت لكو ياتنا على من هلكو جندي مولو كان تمو من نمبي بالوري ينيم فايلا في سمنتياتو هنبيكو كلا ينيتني لكو إنما مثل أهل بيتي كلا ينيتني لكو نبون كنون كولو مثال والفيكم الكونو كمثل سفينة نوح أبكولو كنوه لكولو من ركبها نجا نمن سيدة كلمو كنو ولا بكيسلا ومن تخلف عنها غرق نمن تتكوما وبتون النالي تبراني فني ينفكو ينمت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وكان نيكيلا مويلك فكو كل سبب ونسب ينقطع يوم القيامة كسبب نندم بيل مومي بيبي كنت لسنين القيامة ما خلا سببي ونسبي ممن كنت كيلا سبب ولتي أن الندم بيلو وكل بني أنثى إثباتهم لأبيهم عندهم مسدين ومسدين إكيمرون دي كتيفا مالكا ما خلا ولد فاطمة نين أمانك فاطمة دين والتي فإني أنا أبوهم وعصبتهم نتكيلا لمي فاتي أن نتلمي سمتي فنان ولم ينتي مو يولو تداودا مسو يدين ودين ولو يكامرون دي أفالكا نامنك فاطمة التي أتكيلا نيما فولم فاطمة دين ولو فاتي أن نتلمي لسلوتي فنان ينيي تندي كيلا نيما على دمبايا لكوتو كو أن من مات على حب آل محمد مات شهيدا نمم فاتا آيات ركيلا لدمبايا لكنو بيكونو أبكوي فاتا لكو سيدا فري ألا ومن مات على حب آل محمد مات مغفورا له نمم فاتا آيات ركيلا دموليه كانو إبه فالا لي إجنو بكفرينو ألا من مات على حب آل محمد مات تائبا نمم فات محمد لدمبايا لكنو كنو إبه فالا لي توبرينو ألا ومن مات على حب آل محمد مات مؤمنا مستكمل الإيمان نمم فات محمد لدمبايا لكنو كنو
ibe fala limane akamallingo kanne ala wa man mata ala hubbi ali muhammad muna mumin fata muhammad la dimbayalu kano kan basharahu malakul maut saya malaiko bo se wondila bil janna arjana le thumma munkarun wa nakir wo kola munkarin nakir fanamba se wondila arjana le ala wa man mata ala hubbi ali muhammad nimmin fata muhammad la dimbayalu kano kan yuzaffu ila al jannati kama tuzaffu al arushu ila bayti zawjiha iba mari sambala ka kenken ku ka samba arjana kono koy kama nyo kenken ka samba ke ma kanyami ala wa man mata ala hubbi ali muhammad nimmin fata muhammad la dimbayalu kano kan futiha lahu fi qabrihi baban isbunda fulayele la kaburo kono ila al jannat min sesi arjana ala wa man mata ala hubbi ali muhammad munanim min fata muhammad la dimbayalu kano kan جعل الله قبره مزار ملائكة الرحمة أنا سيلا كبروك ملائكة بونيا رينولو لا جورا دولاتي ألا ومن مات على حب آل محمد موموني فاتك إلى لدمبايا لكنوكم مات على السنة والجماعة إسالي فات السنة يمالكم أن المسلم جمال لسلوي فات ولكم ألا ومن مات على بغض آل محمد برنم من فاتا يا تريكي لا لدمبايا ليه كن جاء يوم القيامة مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله القيامة لوي بنالا له أبي سفرين يا فلوتي مكافوكو إتجيك لا تيت ألا نيمو لله ألا ومن مات على بغض آل محمد من فاتا يا تريكي لا لدمبايا ليه كن مات كافرا إبي فالك كافرو ألا ومن مات على بغض آل محمد وتنم فاتك إلى نيما لدمبايا لكموكا لم يشم رائحة الجنة أرجنا سيرو فمو سير لا أرجنا سيرو ستولا موميك وتنبادي ولو تاما سير بيتو من سايتانديكو على نين على كيلا كانولي ولم نين نكيلا لدمبايا لو ني كانو نكانو يتانديلا أدو على نين نفوكو قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله أفهموا ليكو نيا ترالي على كانو ألينو مبان على بالي كانو لالي وتمومو كان ميراكو تونياي على كانو لاني على كيلا أيا تريجي سوكونو كيلا دينولو كونو دوبي ولا كارولا وتنبا دينولو والإمام الشافعي من فدرون يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله يكفيكم عظيم الفخر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له بعد الوتو نينمن ولا دالتي من فرندي عليه أندو مومو ينكم مومي إسا كتا يسالكي لا نيما ماني على دمبايالو أندي سدوا فو ألسي ala arjana bada yele nte ani itemi ya moy ani momo kasal kila nyimama bawo kila nyimala ko mu kubu nyari mbaleti kila nyimala yelo mu yele senu mbaleti wayatin nan nyantale nyi fanan na lo dula long bawo bi duniya nga jele molu kadon kilo lulla ika molu bunya ka molla ko li yirwandi duniya kono molu minni ya lon ko ila lo dula ita suman na domanding anin kila nyima dingol itata muslimol be dinkra muslime banku bal kayla nyaton kolu ya makamul dila dino na karola makamo dila dunia tamandi nyana karo makamo miya lonko dol la fida tambindila han alquran fa walale iba fala dol ko jalalatul malik man sakallan keba iba fala dol ko jalalatul malik al muazzam man sabba min be kallanke yari man so min wara ta man sol mu me beti wo mun nangin dunia mara man sol leti molu ka wol bunya han foy ka nyimma kamo di walla mone ya tinna dun kila nyima la kuwanta wo bunya lanta dingol bunya la ke tambindi fe mu me bela nyin kamma alqur'ano nata kabo ala ya kana de kila nyima la kam oto niya taranna nyim dunia mara man sol nga wol bunya hani tolum buka hani fola fonga todo foye mi yalon ko bunya tolum
woto nyantala nga kila nyima la bunya tambindi nga dingol la bunya tambindi bunya o bunya kedi nim mislimo da kayele aka fo ko jalalatul malik al muazzam jalalatul malik al muazzam momin kaloida ka wo fo ngin dunya kono wo mo nyantale ay sonka kila nyima dingol la waroyi tandi katambi fo mu mebela bari kila nyima dingol anin kila nyima la ko yo ke kuti mi alon ko ima bunya katambino adama dingol mu mebela yena murun ila ngin dunya maramanso yewol ta yewol tolu la koy ka ala fama to fo nyami hal ta'lamu lahu samiyya fali tola nyole suto ala la ba ne dunya maramanso ta yewol tolu warandi yebu nyandi fo ala fama ala ya la makamo yata yadi adama dingol ngin dunya kono dolu kana si kana foye ko kila famo jato hani ka sal kila mana faman taral kila dingol hani ke bunya na faman taral bar wodin kira famo to itoli sa foye la man sakeli ko jalalatul malik al muazzam jalalatul malik man sakallanke al muazzam mi yalon ka be wararin bake ni dunya mara manso ite kana fo moni ko kila nyima dingol wala kila nyima famo jato ka salama mama nyankake mbadi ngolal kota hakilo la ali mira ala lonko kila man ku jaw ke dunya ni satina dingolu ngane feya ala lonko kila man ku jaw ke dunya ni satina kasal kila ma ngana ke kuti mi yalon ko man nyankake ya habadha dawhatun fil khuld thabita ma mithluha tanbutu fil khuld min shajar mustafa asluha wal farq fatima thumma liqahu ali sayyidul bashar la silipeto felmiya lon ko abe sabatirin adama dingol sondomo kono ayiro nene mam falin dunya kono adama dingol sondomo kono min seniyata kila yiro ti yiro mi alon ko abe adama dingol sondomo kono mustafa al mo yiro la siloti atakila sallallahu alaihi wasallam abulo wala fatimati wo fatima miya futwa dingol soto ala wala aliuti dafon la nyaton ko adama dingol la nyaton ko anene man sugidu jalangoy mo meke mbadi ngol woto ñinno mu sayyidna husain ti ñinno mu kila al ahl baytolti mi ya lon ko lafita ke tandina talibin dingol la lonna bal minnu ba moyla karanna bal minnu ba moyla tarikh tiyol minnu ba moyla sira tiyol minnu ba moyla ala lon ko ñimmu fenneti min nata puru adama dingol sa lon andun kulo min surata woto niya tara aliye kuje jemiya lonko alife amam beteya alse betema yitandi adama dingol lebe dawoda nsengi yitandi alla ko ya maro min di tanna kila nyima famo min dinna wolom nyinti ngabara nu fenna te kila nyima nim min natan kan aye ya mar min na kenya to ngamin noje ayem fatandi kuwo kula ngawo mu mebebula woto nin kila nyima ya ko di ay dimba yalle tu ay dingol letu wo dingol dum walla silo bota jamale bala fatima lomu ila silo bota jamale bala aliou lomu aliou dingolu abbas dingolu bin aqil dingolu ani wosiba nyulo moluti minni alonko kila nyima lasidi seno be walla kon nyim mol mu mollati niya jembe la kumo fole lata ala nin ala kila la wala yatinne no mo nyanta katu niya tara muslimo lu ngadin krata ngake kilinti nganyato nga kilingol tarandinna na ko be soniyala katambi na alhalu la biyabe nyami nyimbe gindin krakar nyimbe gindin krakar ay fitino warandin da maltema wala yatinna nyanta nyalo la din krakeling o muta nyin kamma kila la balwoto kilinda malumu birin abota ge kilinde nata aka ke wala nyama da nyanta tula wala nyama fana ma foko alinga murunu nga balun ko abubakar ka balu nyamin sanji wuli kilin nim feye ko mala wo balu wo tinala no koteki ma ko nga balun ko umar ka balu nyamin ma ko nga balun ko husain ka balu nyamin ma ko nga balun ko hasan balu ta nyamin bari nga balun na balu la kenya mi ya lon ka se ala nim ala kila dunyandi al badim masidi ali jane wala nyim parandi ala talibin dingoliye mbe ala dal na fala se yam fanyi jen kolla nga min soto diamo kono wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.